Bonjour à tous, bienvenue dans notre chaîne DV Technologie. Dans cette vidéo, on va voir une explication détaillée sur DTD. Alors, DTD, c'est l'abréviation du Document Type Definition. Il s'agit d'un ensemble de règles et de contraintes qu'on doit respecter afin d'avoir un document XML valide. Alors, pour comprendre le principe de DTD, on va voir un exemple. Alors, juste le cas, le cas c'est le document XML ديالو. Ça marche غادي تصايبو على واحد اخر غادي يصايبو انفي دو سويت يعني غيكون عندنا بزاف ديال لي بوسيبيليتي علاش لان كل واحد يقول اناليز ديالو مي اون فان كونط غادي يكون عندنا ريزولطا صحيح علاش لان ما كاينينش دي راغل دي كونترانت اللي تيحكموا على واش هذاك لو دوكيمون هو صحيح ولا لا دونك هذه هي ليوتيليتي ديال دي تي دي فاش كندخل دي تي دي هو فيه دي راغل اي دي كونترانت اللي خاصنا نحترمهم الا احترمتم راه لو دوكيمون ديالي غادي يكون صحيح ما احترمتمش غادي يكون خاطئ وكيف ما شفنا في لا فيديو بريسيدونت شفنا لا ستركتور ديال XML اش كتكون لقينا كيكون عندنا لو برولوج بي ليليمون راسين وكنلقاو دي فيليمون فيهم دي سوس اليمون كاينين عندنا دي اتريبيو مي لو برينسيپ اللي كاين هو ان دوكيمون XML كتكون من دي فيليمون و دي اتريبيو هذا هو لو برينسيپ. Alors la même chose في DTD يعني خاصنا نعرف يعني au sein de هذاك DTD كيفاش نديكلاري دي فيلمون كيفاش نديكلاري دي اتريبيو كيفاش نديكلاري دي زونتيتي هاد لي زونتيتي جداد ما غنشوفهم با لا سويت ديجا هما ساهلين مي هنا on va se concentrer على لي فيلمون لي اتريبيو لي مهمين باسكو لي زونتيتي شي حاجه فاسيل و ميم سي لي فيلمون لي اتريبيو راه فاسيل هادشي كامل اللي كنديرو فيه فاسيل خاصنا غير نفهمو لو برينسيپ اوكي Donc, كيفما قلنا DTD هو ce sont des règles. إلا احترمتهم document ديالي valide. حيت فاش نقول un document valide, c'est-à-dire quoi أنه تيريسبكتي les normes ديال هذاك DTD. اوكي. قلنا بأن DTD غادي يكونوا فيه دو تيب يعني كاين تيب interne وكاين تيب externe يعني interne راه son nom l'indique يعني تكون au sein ديال هذاك le document XML ديالنا تكون يعني تكون après le prologue mais avant l'élément racine يعني تنديكلاري لو prologue هو الاولاني اللي كيكون فيه XML لا فيرسون ديالو تكون فيه l'encodage وتكون فيه d'autres attributs type facultatif يعني facultatif كنديرو على حسب لو besoin ديالنا عاد après تنديكلاري DTD pour la déclaration ديال ان DTD كنمشي كندير point d'exclamation le doc type وتندير سميه ديال l'élément racine تنحل الكروشي وما بين الكروشي ouvert وهذا وفيرمون دونك هنا كنمشيو تنديرو لا ديكلاراسيون ديالنا اللي كيكونوا فيها لي فيلمون لي اتريبيو اي لي زونتيتي دونك هذا بالنسبه يعني دي تي دي انترن راه لو ميم برينسيپ الا خدينا لاش تي ام ال مع يعني تكون عندنا ان دوكيمون سي اس اف نقدر نديكلاريه انترن يعني تكون على الانتيريور ديال هذاك لاش تي ام ال ونقدر نديكلاري على الاكستيريور ديالو يعني لو ميم برينسيپ عندنا هنايا تماما الا مشينا نشوفوا دابا الاكسترن يعني فاش نقول ان دي تي دي اكسترن راه اما جاي من ان اورديناتور لوكال يعني تيكون عندنا واحد لو دوكيمون عنده ليكستونسيون دي تي دي ديالو في هذا لو كا تنحدو بلو مو كلي سيستم باغ كونطخ فاش نقول ان دي تي دي يعني كيف ما قلنا يعني اكسترن ولكن يقدر يكون جاي من ان سيرفر ديستون وفاش نقول ديستون يعني كنحدو بلو مو كلي بوبليك فهاد كا تنحدد لا شين دو كاركتير ديالو دونك هنا غنشوفوا لا ديكلاراسيون ديالنا بالنسبه الى كان من ان اورديناتور لوكال كنمشي كندير لو دوك تايب سميت ليليمون راسي سيستم وتندير يعني لو شومان ديال هذاك لو فيشي اللي عنده ليكستونسيون دي تي دي فهاد لو كارت اختارينا واحد لو دوك تايب عنده اليمون راسي سميتو انويار ودونك هنا درنا سيستم وبالنسبه لو فيشي DTD سميتو annuaire.dtd ça marche بالنسبه الى كان جاي من ان سيرفر ديستون لا ميم شوز تندير لو دوك تايب تندير سميه ديال ليليمون راسين بوبليك ولا تنحدد اليو ار ال بالنسبه لليو ار ال ديال دي تي دي خاصو يكون سو هاد لا فورم هادي اللي كتكون من لو نون دو بروبريتير سيفي دو تيب دو دوكيمون اللي هو دي تي دي كنحدد لي شومان ديالو اي بوي كندير لا لونغ يعني على حسب لا لونغ اللي عندنا واش فرونسي اونغلي اي انفي دو سويت ça marche دابا غنشوفوا لا ديكلاراسيون ديال لي فيلمون حيت فاش نبغي نديكلاري ان اليمون او سان دان دي تي دي كيعطيني دو سانديكاسيون هذاك اليمون شنو سميتو اي شنو هو لو كونتوني ديالو اللي تنقصدوا به لو تيب يعني شنو هو لو تيب ديالو بريسك هنا غيكون عندنا جو بونس 5 ديال لي تيب يعني يقدر يكون عندنا ان اليمون دو تيب تكست يعني كيحتوي على دو تكست يقدر يكون عندنا ان اليمون كيحتوي على دي سوس اليمون اخرين هنا يعني كاينين عندنا دو كا اما كتكون عندنا سيكونس دياليمون ولا تنسميها ليست دياليمون ولا شوا دياليمون غادي نشرحوا ليكسبليكاسيون ديالها غتكون ديتايي بار لا سويت
يقدر يكون عندنا ان ميلونج ما بين مثلا تكست و دي سوس اليمون، يعني هاد دي سوس اليمون يقدروا لا ميم شوز يكونوا شوا ديليمون ولا ليست ديليمون ان في دو سويت. يقدر يكون عندنا ان اليمون فيد ولا ان اليمون كيلكونك. دونك هادوما لي تيب اللي يقدروا يكونوا. نعاود قلنا يقدروا يكون ان اليمون دو تيب تكست ولا سيكونس ديليمون ولا شوا ديليمون، ولا يكون عندنا فيه ان ميلونج ولا فيد ولا كيلكونك. انا نشرح هاد لا نوسيون ديال فاش نقول ان اليمون فيد حيت لا بليبار كيدوخوا فيها. فاش نقول ان اليمون فيد كنعني به بان ما فيش دي سوس اليمون، ما تيحتويش كاع على دي سوس اليمون فماش، ولكن يقدروا يكونوا فيه دي اتريبيو. يقدر يكون فيه ان اتريبيو يقدر ما يكونش، ولكن بالنسبه لي سوس اليمون هي اللي ما تيكونوش فيه. وفاش نقول ان اليمون كيلكونك سيتادير يعني نقدر نحط فيه نيمبورط كوا. دونك في هذا لوكا ما تنبقاش نحترم لي نورم ديال ان دي تي دي، وبحال ما تبقاش عنده ديك لا فالور، حيت حنا فاش نقول ان دي تي دي خاصنا نحترم يعني لي ريغل اللي فيه. ولكن فاش نشد ان اليمون تنديكلاري كيلكونك لي في لو كود ابري غادي نشوفوها يعني تنميزها باني. دونك هذا تيعني بان نقدر ندير وسطو اي حاجه، يعني نقدر ندير فيه دي سوس اليمون، دوك لي سوس اليمون تاني يكون عندهم دي سوس اليمون اخرين ان في دو سويت. دونك في هذا لوكا ما تنبقاش نحترم دي تي دي، وهذه الي دي كونساي باش نستعملوها. دونك هنا غادي نشوفوا يعني هادشي اللي شرحنا دابا على لي تيب ديال لي فيلمون اون ديتاي. بالنسبه اون جينيرال فاش كنبغي نديكلاري ان اليمون كنمشي كندير سوبيريور انفيريور بلوتو بوين ديكسكلاماسيون، تندير لو مو كلي اليمنت، تندير لو نون ديال اليمون، تنحدد لو تيب ديالو. alors بالنسبه ان اليمون دو تيب تكست كنمشي كندير نديكلارا باغ اكزومبل عندنا واحد ليليمون سميتو نون. بالنسبه لو تكست كندير اونتر بارونتيز تندير داش بي سي داتا، يعني اوبليغاتوارمون نديرو اونتر بارونتيز. مثلا في الاكسامل ندير لا باليس نون فيها لو تكست. هنا عندنا موعد الوفي. بالنسبه للكا الثاني عندنا اليمون بروفيسور اونتر بارونتيز حددت لي نون برينون ادريس، يعني عندنا اليمون بروفيسور كيحتوي على دي سوز اليمون اللي هي يعني هنا عندنا سيكونس ديليمون اللي كيف ما كنسميوها اوسي ليست ديليمون. يعني هنا يعني في الفيشي اكسامل ديالنا obligatoirement خاصنا نديكلاري لو نون و لو برينون لادريس بثلاثه، وخاصنا نديكلاريهم بلو ميم اوردر. حيت فاش تكون عندنا سيكونس ديليمون باش نعرف راه عندي سيكونس ديليمون كتكون سيباري بار دي فيرغول. وديما فاش تكون عندنا ليست ديليمون يعني خاصنا ناخذ بعين الاعتبار دو شوز، يعني لوردر تكون اوبليغاتوار. ماشي هنا عندي لو نون لو برينون ادريس وانا في لو دوكيمون اكزاميل ديالي ندير برينون ادريس هاد لو نون، هذا خطا. تاني حاجه خاصهم يديكلاراو كاملين، يعني الا غلطت غير في هادو راه عندي ان بروبليم. وكيف ما قلنا بان لو نون لو برينون سون دي سوز اليمون اوسي، دونك تما خاصني نديكلاريهم باش نعرف شنو هو لو تيب ديالهم، واش هما يكون فيهم دو تكست ولا غادي يكونوا تحتوي على سوز اليمون اخرين ان في دو سويت. دونك هنا شدينا لو نون قلنا حتى هو راه سي ان اليمون لو تيب ديالو تكست، برينون تكست اي لادريس تكست. الوغ في لو دوكيمون اكزامان ديكلارينا ان بروفيسور عنده نون برينون ادريس ولو كونتوني ديالهم سي دو تكست. علاش؟ لانني هنا ديكلاريتو دو تكست. كون هنا درت نون في دي سوز اليمون اخرين وجيت هنا درت تكست غيكون عندي ان بروبليم. ديما داكشي اللي عندي في دي تي دي كنجسدو في لو دوكيمون اكسامل باش ديما يبقى فاليد. غادي نشوفوا لا سويت ديالنا. هنا عندنا ان اليمون ايتوديون يعني كيحتوي اما على ان ايميل او بيان ان تيليفون. هنا قلت او بيان، دونك هذه اللي كتسمى شوا ديليمون. دونك هنا يمكن غتكون يعني عرفتوا لا ديفيرونس ما بين سيكونس ديليمون و شوا ديليمون. يعني شوا ديليمون كتكون سيباري بار ان سيباراتور اللي كيتسمى الاو او بيان اور ان انجلي، يعني اما كنقول هادي او بيان هادي او بيان هادي، ما تيكونش كلش على فوا، كتكون عندنا حاجه وحده. يعني ليست ديليمون كتكون سيباري بار دي فيرغول فيما تكون عندي ترد البال لوردر خاصهم يكونوا كاملين. باغ كونطخ فاش تكون عندنا شوا ديليمون تنختار حاجه وحده، و دونك هادو تاهما سون دي سوس اليمون خاصنا نعاود نديكلاريهم ونحدد لهم لو تيب ديالهم. الوغ الا خدينا ان اكزامبل في لو دوكيمون اكسامل ديالنا تكون عندنا هنايا ليليمون ايتوديون ودرت هنايا ايميل، خديت هذيك الايميل بوحدو. علاش؟ لان دي او اما تندير ليميل او بيان تليفون. لو كا الاخر درنا هنا ان ليليمون ليفر يعني لو تيب ديالو اني نقدر نحط فيه نيمبورط كوا. في لو دوكيمون اكسامل درنا هنايا ليفر ودرت فيه هنايا اوتور.
هاد اوتور ما عنديش لو دوكيمون يكسامل ولا في دي تي دي بلوتو، مي غتعتبر فيه. علاش؟ لانني درت لي اي نقدر نحط فيه اي حاجه، ونقدر ندير اوتور ونزيد دي زوطر زيليمون وغتعتبر صحيحه. دونك سي بور سولا هادي كتبقى ديكونسيي. ليليمون الاخر عندنا ديكلاريت ان ليليمون فورماتور لو تيب ديالو امتي سيتادير فيد. قلنا فاش نقولوا فيد يعني ما فيش دي سوز إليمون، مي إلي بوسيبل دافوار دي فاتريبي. قلت إلي بوسيبل يقدر ما يكونش فيه دي فاتريبي على حسب لو بوزوان ديالنا و لو كان اللي حنا محطوطين فيها. دونك في ليكزامبل درنا فورماتور عندكم اتريبي سيان. لو تيب الاخر اللي كاين قلنا هو ميكس. عندنا واحد ليليمون سميتو فاتور، بالنسبه لو تيب ديالو اما تيكون عندنا تكست او بيان ماتريكول. هاد ماتريكول سي ان اليمون، دونك يعني كندير هنا واحد الميلونج ما بين لي تيب، اما تنقول تكست او بيان يحتوي على ان سوز اليمون سميتو ماتريكول، ولا سوز اليمون يعني اللي هي كتعتبر شوا ديليمون، ولا مثلا سيكونس ديليمون انسي دو سويت. سا مارش. الوغ هادو هما لي تيب اللي كاينين. يعني نعاود ندير واحد يعني هذا ونذكر بهم. قلنا يقدر يكون عندنا ان ليمون دو تيب تكست اوبليغاتوارمون يكون اونتر بارونتيز وتندير داش بي سي داتا. يقدر يكون دو تيب سيكونس ديليمون قلنا تيكونوا سيباري بار دي فيرغول ترد البال لوردر وخاصين ديكلاريهم كاملهم. يقدر يكون عندنا شوا ديليمون تيكون سيباري بار داك لو سيباراتور، يعني كنختار حاجه واحده منهم. يقدر يكون اني يعني ندير نيمبورط كوا، هادي ديكونسيي. يقدر يكون فيد، قلنا ما تيكونش فيه دي سوس اليمون ولكن يقدر يحتوي على دي ساتريبي. ويقدر يكون فيه ان ميلونج ما بين تكست بيان سوسيل ولا ليست ديليمون، ولا مثلا شوا ديليمون، ولا ما بين امتي، ولا ما بين اني. يعني كنبقى نفرق ما بين لي تيب اللي عندنا، يعني كندير ان ميلونج. Ça marche. D'abord, غادي نشوفوا les indicateurs d'occurrence. هاد les indicateurs d'occurrence l'utilité ديالهم كتمثل في par exemple عندي واحد ليليمون، هذاك ليليمون انا ما بغيتش نديرو غير اون سول فوا، بغيت نديكلاري مثلا 3 فوا، بغيت نديكلاري مثلا بليزيور فوا ainsi de suite. دونك هادي l'utilité ديالهم. حنا عندنا في الدي تي تي عندنا 3 كا. باش ندير بوين دانتروغاسيون يعني نقدر ما نديروش ولا نديرو اون سول فوا. فاش ندير بلس نقدر نديرو اون سول فوا او بيان بليزيور فوا. وفاش ندير بوين يعني بلوتو هادي ايطوال، فاش ندير ايطوال نقدر ما نديروش، نقدر نديرو بليزيور فوا. وفي الحاله باغ ديفو ما درتهمش كاع تتكون عندي ان. هنا غادي نشوفوا ان اكزامبل ديال واحد لو دي تي دي اللي سيت اون اوكازيون باش نعاودو نراجعوا لا ستركتور ديالو يعني لا سانتاكس ديالو. قلنا كنمشيو تنديروا لو دوك تايب، تنديفيني ليليمون راسين عندنا فيلم هنا افيك اف، كنحل الكروشي ما بين هاد الكروشي هادي وهادي. هنا تندير لا ديكلاراسيون ديالنا. سا مارش. عندنا هنا هاد ليليمون فيلم افيك اف اللي هو ليليمون راسين كيحتوي على دي فيلم. قلت لنا دي فيلم يعني يقدر يكون ان فيلم او بليزيور فيلم. اوكي، كل فيلم عنده تيتر وعنده دات. هذه يعني سيكونس ديليمون، خاص نديكلاري التيتر هو الاول، هاد لا دات هي الثانيه، والتيتر لو تيب ديالو تكست ولا دات لو تيب ديالها تكست. يعني فاش كنمشيو لو دوكيمون اكس ام ال ديالنا وكنبغيو هاد دي تي دي نمثلوه، خاصنا نحترم هاد لي ريغل اللي فيه. الا ما احترمتهمش غادي يخرج ليا خاطئ. دونك اول حاجه انا راه جي اوبليي، كنبدا بلو برولوغ اللي هو الاكس ام ال، كنحدد لا فيرسون لونكوداج انسي دو سويت. من بعد تندير ليليمون راسين اللي هو باردون، تندير ليليمون راسين اللي هو عندنا هنايا فيلم افيك اس كيحتوي على بليزيور فيلم. الفيلم الاولاني عنده تيتر كوم بريكين باد، وعندنا ليليمون الثاني هو دات. هذا الفيلم الاولاني الا درت غير فيلم واحد راه عندي صحيح، الا كملت راه كيبقى صحيح. درت الفيلم الثاني تا هو عنده تيتر ماركريدي ادمز، وعنده ليليمون الثاني اللي هو دات. سديت الفيلم ديال هاد ليليمون اي بي غادي نسد ليليمون اسين. Ça marche. Donc on a donné l'exemple باش نفهموا la notion ديال هاد les indicateurs d'occurrence. D'abord غادي نشوفوا la déclaration ديال les attributs. La syntaxe كنمشي كندير le mot clé at least، après كندير le nom d'élément، من بعد كندير l'attribut le nom ديالو، كندير le type ديالو، كندير l'obligation، puis كندير la valeur par défaut. حنا غادي نشرحوا هادو وحده وحده. بيان سور فاش كنبغي نديكلاري ان اتريبيو خاصني ندير ليه واحد لو مو كلي اللي هو اتليست باش نبين بانني جو في ديكلاري ان اتريبيو. حيت فاش كنبغي نديكلاري ان اليمون تندير بوين ديكسكلاماسيون اليمون، فاش كنبغي نديكلاري ان اتريبيو تندير بوين ديكسكلاماسيون اتليست. هادي باينه. ديما ان اتريبيو تيكون ليا مع واحد ليليمون، ما يمكنش نجيو نديكلاري واحد لاتريبيو في الهواء الطلق. خاصني ضروري نبين بان داك لاتريبيو ديال اش من اليمون. Donc c'est pour ça هنا درنا le nom ديال l'élément. هنا كنجي كندير le nom ديال هذاك l'attribut puis كندير هنا le type ديالو.
بي كنحدد لوبليغاسيون. بالنسبه لهنا لوبليغاسيون عندنا 3 كا، اما تندير الداش فيكسد يعني كيعني ان هاد لاتريبي راه va être fixé par واحد لا فالور par défaut، ولا كتكون عندنا داش required يعني obligatoirement خاصو يكون ديكلاري، ولا كتكون عندنا داش implied يعني كيكون با obligatoire c'est-à-dire كيبقى اوبسيونيل، نقدر نديكلاري نقدر ما نديكلاريش ما يخلقش ليا حتى شي بروبليم. وهنا كنحدد لا فالور par défaut. لا فالور par défaut ماشي يعني اوبليغاتوارمون نديرها على حساب بغيت نديرها ما بغيتش نديرها ما نديرهاش، مي الا مشيت حتى درتها راه بيان سور خاصها تكون تريسبكتي لو تيب دو دوني ديال لاتريبي ديالنا. ماشي مثلا لاتريبي عنده واحد لو تيب ونمشي لا فالور بار ديفو نديرها يعني دور ديال هذاك لو تيب سا مارش. يعني هادو سون دي شوز اللي خاصني نراعي لهم. بالنسبه لي تيب ديال لي زاتريبي كاينين بزاف، حنا غادي نشوفوا غير اللي كيتستعملوا بزاف، و سي تافو دو فير اون بيتيت ريشيرش على لي زوتر تيب. بالنسبه كيف قلنا لي تيب اللي تستعملوا بزاف كاين عندنا سي داتا. سي داتا كاينين لو تيب ديالو تكست. انا با كونفوندر ليليمون فاش نقول داش بي سي داتا. بالنسبه ان ليليمون تنديرو اونتر بارونتيز تندير داش بي سي داتا، فاش يكون عندنا ان اتريبيوت تندير غير سي داتا، ما كاين لا بارونتيز ما كاين لا داش لا حتى شي حاجه. يقدر يكون عندنا دو تيب اي دي. فاش نقول دو تيب اي دي يعني تيكون اونيك، لا فالور ديالو ما خاصهاش تكون دوبليكي. بحال مثلا عندنا واحد ليليمون عنده ان اتريبيوت سميتو سكور، يعني سكور مثلا درت ايغال لا فالور ديالو واحد. فاش غنبغي مثلا ناخذ ان ليليمون مثلا هذاك ليليمون ونعاود مثلا ندير واحد داك لاتريبيوت سكور ونبغي نعطيه لا فالور، ما خاصنيش ندير واحد، خاصني نبدل. علاش؟ حيت هذا ستان ايدي لا فالور ديالو ما خاصهاش تكون دوبليكي. عندنا يقدر يكون دو تيب انيميري سيتادير شوا دو فالور، يعني هادي بحال ان ليليمون. فاش نقول ان ليليمون لو تيب ديالو شوا ديليمون كتكون اما هاد ليليمون ولا هاد ليليمون ولا هذا. لا ميم شوز بالنسبه لي زاتريبي. غير لي زاتريبي ما تندويش على دي سو، حيت لاتريبي ما يمكنش ياخذ دي سو زيليمون تياخذ دي فالور. يعني غنقول ان اتريبي سوا تكون فيه هاد لا فالور او بيان هادي او بيان هادي او بيان هادي. بحال شكل ديال سي اس اس لا بروبريتي مثلا بوردر ستايل. بوردر ستايل اما تنقول داشد ولا مثلا ايفيت ولا اوتفيت ولا سوليد في السويت تكون عندنا فالور واحده ما نحطهمش كاملين. هنا ناخذ ان اكزامبل. عندي واحد ليليمون سميتو تكست، لو تيب ديالو تكست اوكي. غنديكلاري ان اتريبي في هاد ليليمون تكست سميتو لانغ، لو تيب ديالو سي داتا required يعني obligatoirement. يعني غيكون عندنا واحد ليليمون سميتو تكست عنده ان اتريبي لانغ ياك، لو تيب ديالو تكست obligatoirement سين ديكلاري. الا ما ديكلاريش لاتريبي عندي خطا. هنا يعني ليكزامبل الثاني عندنا واحد ليليمون فوتو هو امتي. فاش نقول امتي ما فيش دي سوس اليمون، ولكن يقدر يحتوي على دي اتريبيو. كيف ما هنا عندنا ان اتريبيو بالنسبه لليليمون فوتو سميتو فورما، اما تياخذ لا فالور جي بي جي او بيان بي ان جي. يعني هنا درتو امبلايد وهنا درت بي ان جي سا مارش. هذا هو اللي كيتسمى بلو تيب انيميري. يعني اما تياخذ لا فالور جي بي جي او بيان تياخذ لا فالور بي ان جي. ديكلاريتو امبلايد يعني يقدر يكون ديكلار يقدر ما يكونش. وبالنسبه لا فالور بار ديفو درت بي ان جي. الا مشيت لينا فريد درت مثلا جيف، هذا غيكون عندنا خطا. علاش؟ لان جيف ما داخلاش parmi لي فالور ديال لاتريبي فورما. فماش ديما خاص لا فالور بار ديفو تكون تريسبكتي ليا لو تيب دو دوني ديال لاتريبي. اوكي دابا غادي ندوزو لي زونتيتي. Alors les entités la définition ديالهم ان هي واحد لا فيرسون كتكون ارجي ديال واحد لو تكست اللي تيكون لون بيان ديفيسيل ا فير. باغ اكزومبل ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو مزيان. الا اختارينا مثلا فواحد، الا مشينا مثلا فواحد لو دوكيمون اكس ام ال مارش، عندي واحد ليليمون مثلا هو دو تيب تكست. يعني درت واحد ليليمون في لو تكست ديالو بغيت نسيفي لانفيريور، مثلا بغيت ندير انفيريور. الا درتها اعطيني خطا. علاش؟ لان ديجا ريزيرفي في ليكزامان. دونك كيفاش غادي ندير؟ يعني كنمشي كندير واحد لو سيمبول اللي تيريفيري على هذاك لانفيريور، وفهاد لو كان ما تيبقاش عندي ان بروبليم. هذه ليوتيليتي ديال لي زونتيتي دارت على هذا الشكل هذا، حيت بارفو تيكونوا عندنا شي حوايج اللي هما ريزيرفي في ليكزامان وحنا كنبغيو نخدموا فيهم، دونك يعطيونا ان بروبليم. وبيان مثلا تنبغي نكتب واحد لو كاركتير سبيسيال ما تيكونش مثلا كومباتيبل مع لونكوداج اللي دايره، ولا مثلا الا درتو غيعطيني ان بروبليم، ولا مثلا عندي واحد لو تكست تري لون اللي خاصني نطابي ا شاك فوا، دونك انا ما يمكنش نبقى ندير كوبي كولي ا شاك فوا.
شي حاجه بانال. دونك انا كنمشي كندير واحد لونتيتي اللي هي بحال قلتي واحد سامبل يعني نعطيها واحد لو كونتوني، و اشاك فوا تنبغي نخدم انا بداك لو كونتوني تندير لها ان ابل. اوكي بالنسبه لي زونتيتي اللي ديجا بري ديفيني ان اكس ام ال كنلقاو عندنا ال تي جي تي ا ان بي كود ابوس. دونك هذه بالنسبه للانفيريور كتسني ليس ذان، هذه greater than. يعني بالنسبه للو سوبيريور الا بغينا نخدمو اي كوميرسيال، الا بغينا نخدمو لي غيمي دوبل و بيان لي سابوستروف. دونك هادو هو لو سامبول ديالهم. عاد حنا كنصيبو شي وحدين ديفيني من عندنا على حسب لو بوزوان ديالنا. وكيف ما شفنا لي زونتيتي تا هما كاين عندنا لي زونتيتي انترن وكاين عندنا لي زونتيتي اكسترن. غنبداو بين اونتيتي انترن. في لا ديكلاراسيون ديالها كنمشيو كنديرو بوين ديكسكلاماسيون اونتيتي، كنمشي ندير لو نون ديال لونتيتي، وهنا اونتر دو غيمي كندير لو كونتوني ديالها. مثلا هنا عندنا واحد دي تي دي سميتو كاتالوج. دونك اونتر لي كروشي غادي نديكلاري كاع داكشي اللي بغيت. دونك درنا هنايا اون اونتيتي سميتها اس جي بي دي، ولو كونتوني ديالها هي سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني. دونك انا اشاك فوا غنبغي نكتبها سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني غادي نعيط لهاد لونتيتي هادي اوتوماتيكمون غطلع ليا هادي سا مارش. اوكي دونك الا لاحظتوا داكشي راه يعني في لا ستركتور ديالو راه باين. فاش كنبغي نديكلاري ان اليمون كندير بوين ديكسكلاماسيون اليمنت لو نون لو تيب، كنحدد لو تيب. دابا راه شرحت لكم لي تيب اللي كاينين، دونك كتخدموا بهم على حسب لو بوزوان ديالكم. بالنسبه لان اتريبيو تندير بوين ديكسكلاماسيون اتليست وتنكمل لا سانتاكس. بالنسبه لان اونتيتي كندير بوين ديكسكلاماسيون اونتيتي تندير لو نون ديالو ولو كونتوني ديالها. دونك هادشي يحاولوا ما تلقاوش تدخلوا فيه باسكو فريمون شي حاجه اللي سهله بزاف وما تفتحش يعني شي واحد ما يعرفهاش. دابا غادي نكمل بالنسبه فاش كنبغي ندير ابل اون اونتيتي. يعني فاش كنبغي ندير لها لا ريفيرونس ولا كنبغي ندير لها ابل فوالا ديجا هنايا خاطئه. فوالا يعني فاش كنبغي ندير لها ابل كندير اي كوميرسيال وكندير لو نون ديال هذيك لونتيتي اي بي كندير بوين فيرغول. هذه الطريقه باش كندير لها لا ريفيرونس. دابا الا بغينا نديرو ديكلاراسيون دونتيتي اكسترن. لا ديكلاراسيون دونتيتي اكسترن هي ماشي تقريبا بحال انترن. علاش؟ حيت انترن اما كتكون ابريفياسيون ديال واحد لو تكست اللي هو تري لون، ولا يعني كتدير ابل واحد الفين انسي دو سويت. ولكن فاش كتكون عندنا اكسترن راه هي اون جينيرال كدير ابل ان دوكيمون اكس ام ال على قدو ولا بيان دي تي دي انسي دو سويت. اوكي وديما تنستعملوها بلا موكلي سيستم. حنا غادي نشوفوا ان اكزامبل باش نفهموا اكثر. غنعتبروا بان عندنا واحد لو دوكيمون اكس ام ال سميتو ليفر. اوكي دونك كيكون كيف ما قلنا ان دوكيمون اكس ام ال كتكون من ان برولوج اللي هو هذا، اي بي كنبدا بالدي تي دي ديالنا عندنا لو دوك تايب عندنا ليفر ما بين كروشي وكروشي تندير ديكلاراسيون ديالنا. دونك نجي ديكلاري اون اونتيتي سميتها ليغال. دونك هي اكسترن غنمشي ندير سيستم. دونك هاد لونتيتي اللي سميتها ليغال علاش غتكون كتغيفيري على واحد لو دوكيمون اكس ام ال سميتو حتى هو ليغال. دونك هذا سي دي تي دي. دونك فاش غنبغي انا نخدم لو دوكيمون اكس ام ال غنمشي ندير ليفر ليليمون ليفر وسطو غادي نمشي ندير هاد اي كوميرسيال ليغال بوين فيرغول. يعني كنعيط على هاد لونتيتي. دونك هاد لونتيتي فاش غنعيط لها شنو غتعطيني؟ غادي طابا لي هنا لو كود ديال هاد لو فيشي اكس ام ال كامل. دونك حنا غنكملو باش نفهمو. لنفرض بان لو دوكيمون اكس ام ال ديالنا ليغال هو هذا هو لو كود ديالنا. دونك داكشي اللي غادي يطرا او سان ديال لو فيشي ليفر دوت اكس ام ال غادي يكون كوم سوي. دونك هنا غادي لو فيت انني غادي نعيط لديك لونتيتي غادي تعطيني لو كود ديال لو دوكيمون اكس ام ال اللي هو ليغال. فوالا دونك هادو هما لي زونتيتي اللي عندنا اونتيتي اما انترن ولا اكسترن. شفنا ليوتيليتي ديالها، شفنا ليوتيليتي ديال دي تي دي، فهمناها مزيان. ديجا هادشي شنو فيه نعرف غير ان دي تي دي في الوسط ديالو كيفاش نديكلاري اليمون، كيفاش نديكلاري اتريبيو، كيفاش نديكلاري اون اونتيتي. هذا هو لو برينسيپ ديالو. وهنا غادي نعطي واحد لو غومارك واخا باقي يعني ما وصلناش لها نورمالمون باش ندير واحد لا كومباريزون ما بين دي تي دي والشيما. حيت في لا فيديو جاي ان شاء الله غادي ندير واحد لا سيري ديال لي زيكسيرسيس على دي تي دي باش يعني نقادو هادشي مزيان. واخا جو بونس راه كافي باش تفهموا مي سي با غاف. نديرو واحد لا سيري ديال لي زيكسيرسيس ابري غادي في لا فيديو جاي غادي نشرحوا فيه الشيما. مي باش نديرو واحد يعني لا كومباريزون كيف قلنا على دي تي دي والشيما. دي تي دي ديما تيبقى ليميتي و تيبقى ديفيسيل.
باغ شيما هي سهله في الخدمه ديالها والاكثريه تخدم بالشيما على دي تي دي. علاش؟ لان دي تي دي تيريتي من لونغاج اف جي ماي الى اف جي ماي بلوتو ديسولي. تيرا لاحظتوا بان يعني حتى في لا سانتاكس ديالو تندير بوان ديكسكلاماسيون اليمنت، بوان ديكسكلاماسيون اتليست، بوان ديكسكلاماسيون entité. دونك شويه ماشي بحال الاكسامل. باغ انا شيما كتيريتي من لونغاج اكسامل. ثاني حاجه دي تي دي ليميتي من ناحيه ليسباس دو نون، يعني ما نقدرش ندير واحد ليسباس دو نون نبقى ناخذ منه لي انستركسيون نخدم بهم، ما فيش لا نوسيون ديال ليريتاج. من ناحيه ديال لي تيب كيبقى ليميتي. الا لاحظتوا عندنا غير داش بي سي داتا، عندنا سيكونس ديليمون ولا شوا ديليمون، يعني ما عنديش الدغوا باش نقول دو تيب دا، دو تيب فلور، دو تيب دوبل سي دو سويت. ما عنديش الدغوا باش انا نصايب واحد لو تيب ديفيني من عندي، ما نخدمش بهذوك لي تيب اللي هما ديجا ريزيرفي. concernant les indicateurs d'occurrence كنلقى عندي غير 1 1 0 1 ولا 0 1. ما عنديش لو دروا باش واحد ليليمون نعاودو 2 فوا ولا 3 فوا ولا 6 فوا، يعني داكشي يعني بحال المفروض عليك. با كونطخ شيما هي تري ايتوندو، كتخدم على خاطرك وديجا ساهله في الخدمه ديالها وكتحل كاع هاد لي بروبليم هادو. Donc voilà, c'était la fin de la vidéo. Merci pour votre attention et au cas où ma femme touche شي حاجه merci de nous contacter. Voilà, نتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله. Merci pour votre attention. Au revoir.